السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة توجيهكم. إذا اليوم غادي نحاولوا نديروا الانسكريبسيون ديالنا في لا بلاتفورم انسام لي زيكول ناسيونال سوبيريور دار اي ميتيي. اول حاجه كندخلوا لو سيت ديالنا insam-6concours.ma. قبل ما نمشيو نديروا سانسكرير خصنا نجيو لهنايا السيركولار. علاش؟ باش نطلعوا على المذكره ونتعرفوا على الشعب اللي كاينين في كل مدرسه وطنيه العليا للفنون والمهن. هنا كيعطيونا الاهداف والتكوين وخصوصياته، مده التكوين والشهاده المخوله. مزيان نقراو هادشي قبل ما نديروا الانسكريبسيون. هنا اللي مهم اللي كيهمنا بزاف، هنا العدد ديال المدارس الوطنيه العليا للفنون والمهن جوج، ماشي بحال لينسا اللي كاينين 12 في المغرب. في المغرب بالنسبه لي زانسام كاينين جوج، وحده في مكناس وحده في كازا. الشعب اللي كاينين في مكناس ما كاينينش في كازا، واللي كاينين في كازا ما كاينينش في مكناس. اذا ضروري قبل ما نمشي ندير الانسكريبسيون نتعرف بعدا على المدارس وعلى الشعب اللي كاينين فيهم، باش نعرف شكون اللي غندير الاولى وشكون اللي غندير الثانيه، واخا على حساب الاهتمام ديالي بالشعبه. جيد، اذا هاد لو فيشي غنرجعوا ليه. نقدروا نتيليشارجيوه من هنايا. اذا نمشيو نديرو سانسكرير. ملي كنوركو على سانسكرير كيعطيونا هاد لاباج هادي شوازيسي فوتر تيب دو باك. دونك هنايا غنزلو باك ماروكان فاليدي. دونك هنا غندخلوا لي زانفورماسيون ديالنا كما قلنا، خصنا نكونوا موجدين واحد لو فيشي. هاد لو فيشي فيه الكود مسار و سيان برينون لو نون اكسيتيرا كاع لي زانفورماسيون ديالنا. دونك غنحاولوا نطابيو لي زانفورماسيون ديالنا. دونك كود مسار 1 75. Après la date de naissance et email. نعاودوه مرة ثانية هنا pour la confirmation. C'est bon. من بعد كنديرو valider. Très bien, ملي كنديرو فاليدي كيعطيونا اون اوتر باج. هنا لو نون اي لو برينون كيعرفونا ديجا من الرقم المسار ديالنا. هنا كيقول لك بور كيل انسان فو فولي ديبوزي فوتر بري كانديداتور. فوالا، واش ديال كازا ولا ديال مكناس؟ حنا غنديروهم بجوج، ولكن شكون هي الاولى؟ واخا دونك غنديرو كازا باغ اكزومبل والثانيه مكناس، واخا. ولكن قبل ما ندير انايا هكا خصني نطلع على لو فيشي. لو فيشي ضروري لو فيشي ونتعرف على الشعب اللي شفنا قبيله، واخا. الا كنت انتريسي انايا مثلا بواحد الشعبه كاينه في مكناس وما كايناش في كازا، غنمشي غندير هاد الاولى. هادي ديال مكناس هي الاولى، واخا. عاد ندير ديال كازا. صافي هنايا كيطلعوا لينا اوتوماتيكمون الكود ناسيونال دو ليتيديون، لو نون برينون، لا دات نيسونس، لاني دوبتونسيون ديال الباك. دونك هنايا لو سكس ماسكولين ماروكان، لا كارت ديدونتيتي، دونك هي لا كارت ناسيونال كنمشيو ناخدوها بيان سور. او l'adresse. Donc l'adresse copier-coller. C'est bon. Donc le numéro de téléphone, كنديروا ليه تا هو copier-coller. Et c'est bon. Je ne suis pas un robot. Donc هنا cheminée. Donc نقلبوا على لي cheminée. C'est bon. Je pense. Non. C'est bon. Et on clique sur valider. Donc صافي كنكونوا دابا درنا لا بري كانديداتور ديالنا. دونك a été enregistré. دونك وهاد لو كود ضروري نحتفظوا به، ضروري بزاف، باش المره اخرى الا بغينا ندخلوا ناكسيديو لا بلاتفورم ديالنا ندخلوا به. الا ما كانش عندنا ما نقدروش ندخلوا به. داكور، دونك نسجلوه عندنا هنايا كود داكسي. صافي سي بون. دونك هنايا كيقول لنا امبورطون pour pouvoir se connecter à la plateforme, utilisez les codes d'accès affichés ci-dessus. Veuillez les noter ou les imprimer pour pouvoir les sauvegarder. نكتبوه في شي بلاصه، نكتبوه في شي ورقه، ولا نامبريميه، ولا نحطوه في واحد لو فيشي بلوك بحال هذا. دونك سي ميو باش باش ما يتودرش لينا. صافي وكنديرو سو ديكونيكتي. الا بغينا نعاودو نتكونيكطاو سي فاسيل، كنمشيو هنايا سو كونيكتي. يعني الا بغينا نديرو واحد الموديفيكاسيون مثلا ولا شي حاجه بحال هكا تراجعنا في الراي ديالنا، بغينا مثلا نديرو ديال كازا هي الاولى ديال مكناس، دونك ندخلو هنايا الكود داكسي
وهنايا الكود مسار. دونك الكود مسار دونك 30 8. Très bien. Donc on clique sur valider. صافي. وهنايا كنقدروا عاوتاني نديروا لا موديفيكاسيون ديالنا بطريقه عاديه وما كاين حتى شي مشكل. وبالتالي انتهينا من الانسكريبسيون ديالنا في لا بلاتفورم. كنتمنى لكم التوفيق والنجاح ان شاء الله وتحصلوا على نقاط جيده. بون كوراج واللهم ييسر الامور.